بهذا اليوم المبارك الفضيل، أول أيام شهر رمضان. لكم كل عام وأنتم بألف خير إن شاء الله يا رب. هيك هالسنة تكون مختلفة عن كل السنوات اللي مرقت. صايم الحمد لله. إن شاء الله تكون هالسنة مختلفة عن كل السنوات اللي مرقت. يعم الخير، الأمان والسلام بكل الوطن العربي وبكل العالم. وتقضوا أيام حلوة بهذا الشهر. هذا الشهر أنا كتير بحبه، وكتير بيعني لي الحقيقة، لكتير شغلات، لكتير أسباب. بحب أجواءه، بحب هيك طقوسه كلياتها. بنستناه، يعني بنستناه بالسنة كل يوم. فكل عام وانتم بألف خير ورمضان كريم، ويا رب هيك يا رب كل شي بتتمنوه يتحقق خلال هالسنة.